الله يناديك سحيرا قم واسأل يا عبد الله، فاسألني أعطك ما ترجو، لا تطلب من غير الله. إن كنت مريضا يا عبدي فأنا الشافي وأنا الله، أو كنت كسيرا هل أحد يجبر كسرك غير الله؟ هل من ذنب لك تخشاه؟ هل فرطت بجنب الله؟ هيا استغفره وسل عفوا، من يغفره إلا الله. ما خاب وعزته عبد قال بصدق يا الله. مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا أنت الله. وصلاة الله على الهادي أحمد سيد رسل الله. مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا أنت الله. وصلاة الله على الهادي أحمد سيد رسل الله.